أيها المسلمون، إننا بحاجة حفظكم الله، إننا بحاجة إلى العودة إلى كتاب الله، إننا بحاجة إلى العودة إلى القرآن، بحاجة إلى العناية به، بحاجة ماسة إلى كثرة تلاوته. لقد هجرنا القرآن طويلا وابتعدنا عنه كثيرا، استغنينا عنه بالهواتف النقالة التي نقلتنا من السعادة إلى الهم، ومن الراحة إلى التعب النفسي والفكري. نقلتنا عن القرآن ورياض الإيمان، نقلتنا إلى التوافه والسخافات وملاحقة الفارغين والفارغات. نحن بحاجة اليوم، نحن بحاجة إلى العودة الصادقة إلى كلام ربنا سبحانه وتعالى. آن الأوان يا عباد الله، آن الأوان أن نستشفي بالقرآن، أن نستشفي من الهموم والقلق والحزن بالقرآن. آن الأوان يا عباد الله أن نبحث عن البركة التي نزعت من بيوتنا بالقرآن. آن الأوان أن نرمم ما تهدم من علاقتنا مع الله بالقرآن. آن الأوان أن نقترب أكثر من القرآن، فقد ضاقت الصدور يا عباد الله، ضاقت الصدور واستوحشت النفوس، ونزعت البركة من الأموال والبيوت، وثقلت علينا الصلوات، وغرقنا في المعاصي والمنكرات. وكل هذا بسبب بعدنا عن الحياة، عن الروح، عن الشفاء، عن البركة، عن القرآن العظيم. كل هذا بسبب بعدنا عن القرآن. يا أمة القرآن، إن كتابكم لهو الشفاء وصحة الأبدان، وهو الدواء لكل جرح غائر، وهو المحارب نزغة الشيطان، وهو البلاغة والفصاحة كلها، وهو الحضارة في علو مكان. اقرأ كتاب الله وافهم حكمه، تدرك عطاء الله في إحسان. فهو الخطاب لكل عقل نابه، وهو الضياء بنوره الرباني، يهدي إلى الخير العميم، وإنه أمن القلوب وراحة الأبدان.